السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. مهم بالنسبة لشقق او عقارات اكادير، كما قلت لكم الحمد لله راه كاين الخير. كما كتشوفوا هاد الشقة هذه الى عجبتكم تقدروا تواصلوا معايا، حتى هي محطوطة للبيع. شوفوا ما شاء الله هاد الدار هذه انا ما عندي ما نقول فيها، حيت vraiment واعرة، مولاها عرف كيفاش يتولها، كل حاجة شاده بلاصتها، اللهم بارك. شوفوا الحمام ولا الدوش ديالها كيفاش مقاد ومصلوح، يعني غير اجي وسكن ما خاصها حتى شي حاجة، كلها ما شاء الله مولاها قادها. شوفوا هذا البيت حتى هو جلسه السدادر ديالها، تقدروا اللي ما عجبكمش ديروا لهم ال séjour. هذا بيت نعاس، الماريو في الحيط، كلشي مصلوح، يعني غير دخول وسكن، يعني ماشي شي اصلاح اللي قديم، بالعكس دار لها اصلاح زوين واصلاح ديالها جديد. هذا المطبخ، شوفوا ما شاء الله، شوفوا ثلاجه، فران، كل حاجة شاده بلاصتها. كطلع الشارع، شوفوا هذا couloir. المهم ما شاء الله اللهم بارك، الدار زوينة بزاف، تقدروا تبدلوا فيها الاثاث ديالها، كيبقى اختيار ديالكم. المهم اللي مهتم وعجبو الفيديو ولا عجباتو الدار اشترك في القناة، فعل الجرس، خلي لي تعليق واعطيني الراي ديالك في الشقة الى عجباتك. راه الثمن ديالها 38 مليون، واللي بغاها يتواصل معايا. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. المهم بالنسبة لشقق او عقارات اكادير، كما قلت لكم الحمد لله راه كاين الخير. كما كتشوفوا هاد الشقة هذه الى عجبتكم تقدروا تواصلوا معايا، حتى هي محطوطة للبيع. شوفوا ما شاء الله هاد الدار هذه انا ما عندي ما نقول فيها، حيت vraiment واعرة، مولاها عرف كيفاش يتولها، كل حاجة شاده بلاصتها، اللهم بارك. شوفوا الحمام ولا الدوش ديالها كيفاش مقاد ومصلوح، يعني غير اجي وسكن ما خاصها حتى شي حاجة، كلها ما شاء الله مولاها قادها. شوفوا هذا البيت حتى هو جلسه، السدادر ديالها تقدروا اللي ما عجبكمش ديروا لهم ال séjour. هذا بيت نعاس، الماريو في الحيط، كلشي مصلوح، يعني غير دخول وسكن، يعني ماشي شي اصلاح اللي قديم، بالعكس دار لها اصلاح زوين واصلاح ديالها جديد. هذا المطبخ، شوفوا ما شاء الله، شوفوا ثلاجه، فران، كل حاجة شاده بلاصتها. كطلع الشارع، شوفوا هذا couloir. المهم ما شاء الله اللهم بارك، الدار زوينة بزاف، تقدروا تبدلوا فيها الاثاث ديالها، كيبقى اختيار ديالكم. المهم اللي مهتم وعجبو الفيديو ولا عجباتو الدار اشترك في القناة، فعل الجرس، خلي لي تعليق واعطيني الراي ديالك في الشقة الى عجباتك. راه الثمن ديالها 38 مليون، واللي بغاها يتواصل معايا. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. مهم بالنسبة لشقق او عقارات اكادير، كما قلت لكم الحمد لله راه كاين الخير. كما كتشوفوا هاد الشقة هذه الى عجبتكم تقدروا تواصلوا معايا، حتى هي محطوطة للبيع. شوفوا ما شاء الله هاد الدار هذه انا ما عندي ما نقول فيها، حيت vraiment واعرة، مولاها عرف كيفاش يتولها، كل حاجة شاده بلاصتها، اللهم بارك. شوفوا الحمام ولا الدوش ديالها كيفاش مقاد ومصلوح، يعني غير اجي وسكن ما خاصها حتى شي حاجة، كلها ما شاء الله مولاها قادها. شوفوا هذا البيت حتى هو جلسه، السدادر ديالها تقدروا اللي ما عجبكمش ديروا لهم ال séjour. هذا بيت نعاس، الماريو في الحيط، كلشي مصلوح، يعني غير دخول وسكن، يعني ماشي شي اصلاح اللي قديم، بالعكس دار لها اصلاح زوين واصلاح ديالها جديد. هذا المطبخ، شوفوا ما شاء الله، شوفوا ثلاجه، فران، كل حاجة شاده بلاصتها. كطلع الشارع. شوفوا هذا couloir. المهم ما شاء الله، اللهم بارك، الدار زوينة بزاف، تقدروا تبدلوا فيها الاثاث ديالها، كيبقى اختيار ديالكم. المهم اللي مهتم وعجبو الفيديو ولا عجباتو الدار، اشترك في القناة، فعل الجرس، خلي لي تعليق واعطيني الراي ديالك في الشقة الى عجباتك. راه الثمن ديالها 38 مليون، واللي بغاها يتواصل معايا. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. المهم بالنسبة للشقق او عقارات اكادير كما قلت لكم، الحمد لله راه كاين الخير. كما كتشوفوا هاد الشقة هذه الى عجبتكم تقدروا تواصلوا معايا، حتى هي محطوطة للبيع. شوفوا ما شاء الله هاد الدار هذه انا ما عندي ما نقول فيها، حيت vraiment واعرة، مولاها عرف كيفاش يتولها، كل حاجة شاده بلاصتها، اللهم بارك. شوفوا الحمام ولا الدوش ديالها كيفاش مقاد ومصلوح، يعني غير اجي وسكن، ما خاصها حتى شي حاجة، كلها ما شاء الله مولاها قادها. شوفوا هذا البيت حتى هو جلسه السدادر ديالها، تقدروا اللي ما عجبكمش ديروا لهم ال séjour. هذا بيت نعاس، الماريو في الحيط، كلشي مصلوح، يعني غير دخول وسكن، يعني ماشي شي اصلاح اللي قديم، بالعكس دار لها اصلاح زوين واصلاح ديالها جديد. هذا المطبخ، شوفوا ما شاء الله، شوفوا ثلاجه، فران، كل حاجة شاده بلاصتها. كطلع الشارع. شوفوا هذا couloir. المهم ما شاء الله، اللهم بارك، الدار زوينة بزاف، تقدروا تبدلوا فيها الاثاث ديالها، كيبقى اختيار ديالكم. المهم اللي مهتم وعجبو الفيديو ولا عجباتو الدار، اشترك في القناة، فعل الجرس، خلي لي تعليق واعطيني الراي ديالك في الشقة الى عجباتك. راه الثمن ديالها 38 مليون، واللي بغاها يتواصل معايا.